الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم شروط لا إله إلا الله لا إله لا أدان ترى شروط لا إله إلا الله را إن قيادرة أرجمنا إن قيادرة أرجمنا يجون شروط لا إله إلا الله جورا إن قيادرة أرجمنا إن كان مو كان أرجمو جهفرة أرجما الانقياد بحقوقها وهي الأعمال الواجبة إخلاصها لله وطلب لمرضاته جن سنة قادرة ترجمنا شروط لا إله إلا الله إيه ومن السنة هنا أبان كتابا دا قرآن في حديث ردران فيد ميتن رغاسين إبديس جتشو سارتي ومن السنة يجور حديث الراني جرا جتشو قول النبي صلى الله عليه وسلم جتشا إرقم ربي حديث الرا لا إن قادرت لا يؤمن نمن أحدكم تكون كيسن نمنو حتى يكون أنغتوتي حواه فإنني سامة توتي تبعا ديمان غتوتي تكون كيسين من جنب ربنا لا يؤمن نمن أحدكم تكون كيسين من جنب حتى يكون أما توتي هواه فإنني سادا تبعا ديما هم توتي مال جل لما جئت به وانا نتين مفكر جيلا ديما هنغا توتي إنما نجي رسول الله عليه الصلاة والسلام حديث كمو ضعيفة مشكات كتاب المشكات يا مكتبة سيفا أنقراتي ضعيفة يجو. وهذا هو تمام الانقياد كن جتشو لما اللي قوتم منا أو غنموتي وغايته جتشون هونغا جتشو لتكانو مجرشا أما اللي أو غنموتي وهو أني تمام قوتم منا الانقياد أو غنموتي جتشو قوتم منا هونغا دمو وغايته جتشون مجرشا جتشو مجرشا أو غنموتي جتشو ربي في جتشو حديث ضعيف قام والدليل القبول دليل يجور أما لك بلتي دا كتربة فارة ترقم قول تعالى ربي والتيت وكذلك كما سنة ما أرسلنا وانرقنا من قبلك سندرت وانرقنا في قرية غانت تقوت وانرقنا من نذير دنيا إلا قال جومل مترفوها يجون قرقودان سيدا فرقودان يجور أرمسنا جومل إنا وجدنا نتني أقرجن آباءنا أبا كيني أقرج على أمة جتشورا يا أبو كراتا كورتي كرارتي كرجو كرا كان رتي كرجن أمة كين أبوتي كين ني أجر على أمة جتشورا ملك كرا كان رتي أجر وإنا نتي على آثارهم كرا إساني مقتدون إذا تورجو كرا إساني لا إذا تورجن جتشو وكذلك أكما سنة ما أرسلنا وانرجنا يا ربي من قبل كسندرت في قرية كنت تكتر من نذير الدنيا إلا قال مترفوها جو ملك قرقودان سيدا ورثو تجاري وريتشو قرقودان جن إنا نتي وجدنا نيقر آباءنا أبا كenya على أمة كراكنا رتي وإنا نتي على آثارهم خرا إساني مقتدون يجود هدا تورين خرا إساني ديمنا نتي ينججو كنافو يجود يرو نبي محمد رفو كرا بوتي كenya رغلا نبي إبراهيم نتكجي نبي يوتو انتو قرب نرجي nuti karaa abbootii keenya irraa akkami garagalan jechuudha. Kanaafuu har'allee jechuudha warri bid'aadhaa nuti jechuudha karaa isheen tokko godhufe jechuudha wanni kun hin ta'u wanni kun dhorkaadhaa jiru ta'e akkamitti akkana jeejan akkamitti akkana jeejan jechuudha sheekicha sana maaliif isaanis akkuma jechuudha warra jaahilaa warra jechuudha wallaalaadhaa sheenni keenya duraanii akkana jee sheen inni kun akkamitti dhufee akkana jee warra ikwaanaa takka jettu warra ikwaanaadha sheekute warra ikwaanaadha yoo itti kaatee haqa tokko himti masgida tokko irratti akkamitti akkana jee akkamitti akkana sheenni keenya guddaan akkana hin jenne akkamitti akkana jee هذا والله جاهلو ربي الرب سنة يجود سندرت أمني سندرا دا يجود يروزان كده تنبي يرجينه كلا بوتي كي نرى نمسوفه أبوتين كي نخدراني وكان يجود أما لك لا كان رتي إذا أنتم في سنة كلا كان رجلو أكمل تكرر يجود يجود هاكا بكار كده ولا شو كم توني درنا بتشوين كم تجود ودي خوانا دا كرر يجود آية قال أولو جئتك قال نجي ربي قال جي يا نبي محمد أولو جئتكم أتورث الترفة بأهدا الرقاتيلو مما وجدتم يجود وانا قرتن عليه سرتي آباءكم أبا كيسا وانا قرتن نتون الرت كيسان رجالون الرقاتيلو سنسوتون الترفة قالوا يان إنا نتي بما أرسلتم وانا تتين أرقمت به سد كافرون كفر رجا وانا تتين نترف تكرتي كفروا رجاني
فانتقمنا يجود هالو بان منهم إسان فانظر ميلالي كيف كان أكتا يجود عاقبة المكذبين بودن يجود وراك يجب وكان تيمي إلالي يجود ربين وقوله تعالى يا ربي قلتاتي إنهم إسان قالوا نتان إذا قيل لهم أقويسان جامع لا إله إلا الله لا إله إلا الله جاء أقويسان جامع يستكبرون نبون نجي ويقولون نجاني أئنا لتارك نوت نديفنا آلهتنا قبر ما كان نديفنا لشاعر مجنون ولسا يجور مراتا تيف جتش ديفنا لشاعر ولسا مجنون مراتا تيف جتش كرا آلها كنيرا كرا بوتي كنيرا ديفنا جنجتو كنافو هر اللي يجور warri jechuudha bid'aadha warri jechuudha ati yoo kaate gorsa gorsite maraataa waan adda addaa siin jechuudha waan adda addaa jechuudha siin jechuun ni mala waan ta'eef obsuutu barbaachisa nabiyyi keenya illee jechuudha waan kana jame waan ta'eef kanaafu obsaneetii jechuudha bakka guddoo gaan jechuudha ayyaa hadiisa kanatti finna ومن السنة حديث ما ثبت وان ثبت في صحيح سيدنا النبي موسى رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل ما بعثني الله فكي وربي تنرجع بيسان من الهدى كجلورا والعلم يجور بكم سرا كمثل الغيث أكفكي روبا الكثير دوتي أصاب يجور ملروب أرضا دتشي فكان كتاي منها دتشي سنرا نقية يجور كلون كل واتهم قبلت الماء بشانك قبلت فأنبتت يجور كلا جتاك بقول جت ولا عيشة بيجور ملة dhokaallee dhokaallee jechuudha dhokaa hedduu alkasiira hedduu ta'e ka biqilchite jechuudha. Wakaarat min hasiiraan ta'e ajaa'ibun jechuudha ammallee ajaa'ibun jechuudha ammallee faaroon jechuudha. Amsakatil maa ajaa'ibun faaroo jama afaan oromootti dachee jechuudha ammallee laaftu bareedduudha. Amsakatil maa bishaan jechuudha ka qabatte. Fanafa'a Allahu ka rabbiin fayyada bihaa isiidhaan annaa sanam. فشربوا كدوغان جتشورا وساقوا كوبافة وزرعوا كفجا وزرعوا كفجافة جتشوري سيرا وأصاب كتوك مؤمنها أما اللي روبا سنرى جتشورا أما اللي طائفة قمتوكي جتشورا أخرى قمتوكي برودا إنما هي سنكتاتك إقعان جتشورا أما اللي كتار جتشورا تكانو شوكوكي لا تمسكوا الماء بشان قبضتو ولا تنبتوا الكلا جتال بكالجتو فذلك سني مثل من فقه فكينا برد في دين لا دين ربي دا ونفعه كيس فيد مع بعثني الله والربين التيني يستر في جول بسان فعلمك بيك وعلمك برسيسه ومثل من لم يرفع فكين جتشور لما يجتشور أولين كابين يجتشور أولين كابن بذلك أنا رأس متى ولم يقبل كان قابل لهدى كجلو لله ربي بتاعي هدى الله كجلو ربي الذي أرسلت به كيستين سان أن التين إرجع كان قابل له جتشور فكين مثلا هذا فكين جتشور أما لنا بود كان يجتشور دتشيش كويدا Bukhari Muslim to deessee meeqa yaaboo dhiifama hadiisa kana irra deebinee ilaalla ka booda kana xiqqishoo si jarjaroo hin qaban nama tana meeqa bilbilaa dhiifama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka booda kana irra deebinee ilaalla sirriitti.